اللي عندكم النوع تاع السيارة هذه ولا هذه وعايشين في باريس، هذا الاسبوع كان كاين انتخاب بالنسبة لهذوما السيارات. رئيسه بلديه باريس دارت une proposition اللي يكون فيها un triplement تاع الثمن stationnement تاع السيارات من نوع SUV. Donc هذه تولوا تخلصوا ثلاثة خطرات ثمن على السيارات العاديه. والباريسيين وافقوا على هاد la proposition، 54.55% قالوا نعم. كانت نسبة ضئيلة ب 5.68% مشاركة، لكن هاد la proposition جازت، تبدا تطبق بال 1 سبتمبر تاع هاد السنة. Donc السيارات التي تتجاوز الوزن تاعها 1.6 طن، هادوما كامل يخلصوا ثلاثة خطرات على السيارات العادية. أما السيارات الكهربائية، باش يولوا يخلصوا ثلاثة خطرات لازم يكون عندهم الوزن تاعهم 2 أطنان. Donc هاي ليك الأسعار، ساعة فقط ب 18 اورو الا قعدتوا نتوما في وسط تاع باريس كيما راهي باللون الاحمر. لكن اما باللون الاحمر الفاتح، واحد ساعة ب 12 اورو، يتسمى لا قعدتوا 6 سوايع 225، 6 سوايع خارج على باريس فاتح هذا اللون 150 اورو. Donc تهلاو في روحكم، ردوا بالكم، وسلام.